وجيه العرب. حجازي يا حجازي تبى تقنعني يا حجازي انه في مدافع افضل منك يصد العالي الهضبه يخلي اي لاعب جنبه صغير قائد خط الدفاع مستواه ثابت ما تغير. من يوم ما جيت الاتحاد قلبت الموازين دفاعنا تطور بعد ما كنا نعاني سنين. نسيت نادى كوستا يا راجل انت مين من اول مباراه شفنا المرجله ومنبهرين. رجعت الثقه للدفاع بعد ما ضاع بثنائياتك مع الصحفي ما في اندفاع بالقوه والمرجله المهاجم ما يمشي ملك التشتيت ما يخلي الخصم يعدي. جيت انا من البريمير ليج الدوري الاقوى شكرا للي جابك انمار وكعكي الاوفى. فخر مصر الفرعون اتحادي يحط اي مهاجم في الجك من اي نادي. احمد حجازي انت وينك من زمان لنا سنين ندور على اللي زيك وحصلناك يا مان. يجي خشب اديله يا حجازي من وجيه العرب اهداء من اتحادي. وجيه العرب.